السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدين الكرام. أنا معكم شعيب الحسين الندوي في هذا اللقاء المبارك وفي هذه الجلسة الطيبة للكلام حول شخصية المعلم وكيف يكون ناجحا. يكفي لشرف العلم والمعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بعثت معلما. فإن المعلم هو نائب الرسل ووارث الأنبياء، وإن مهنة التدريس والتعليم أشرف المهن وأسماها وأزكاها وأعظمها وأزكاها، لأن هذه المهنة مهنة الأنبياء، مهنة الشرفاء، مهنة العظام والعظماء من الرجال. إن المعلم هو الركن الأساسي والأصل الأصيل في نظام التعليم، وهو واسطة العقد في النظام التعليمي، وهو العمود الفقري لقلادة التعليم، وهو أصل في نظام التعليم، وهو أهم وسيلة لبناء الجيل الحديث وتكوين شخصية النشء الجديد. المعلم ليس هو مجرد ناقل المعلومات والخبرات، ولكنه عائش في البيئة، بل مصلحها ومكونها ومغيرها، وهو صاحب سلوك يقلد، وذو منهج ينتهج، ورائد مجتمع يحتذى، وصاحب سيرة يقتدى، وحامل موقف يتبع بين يديه فئة انقطعت للعلم، وهي تمثل المجتمعات المتعددة. فبدون المعلم لا مدرسة ولا مؤسسة تعليمية ولا مركز تعليمي، ولا يمكن إنشاء الجيل الحديث العالم الفاضل. فالمعلم الحجر الأساسي في بناء المجتمعات الصالحة الرشيدة، فصلاح المعلم صلاح المجتمع، وفساد المعلم فساد المجتمع. أنا أحب وأود أن أبين لكم المؤهلات والصفات اللازمة للمعلم، والتي لا بد منها للمعلم أن يتحلى بها. فأنا أقسم هذه الصفات في جهتين، وأبينها في ناحيتين. الناحية الأولى هي ناحية التدين والإصلاح أو الصلاح الباطني، ويرأس هذه الناحية الإخلاص، وتحت الإخلاص تأتي صفات أخرى. والجهة الثانية أو الناحية الثانية هي ناحية الاختصاص، وأعني بالاختصاص هنا الاختصاص بفن التدريس. فأتكلم أولا عن الناحية الأولى، فإنها أساس وأصل لصلاح شخصية المعلم. الإخلاص، ماذا يعني الإخلاص؟ ليس الإخلاص أيها الإخوة الانقطاع عن الدنيا أو ترك الأسباب والعبادة المحضة، ولكن الإخلاص كما قال إبراهيم بن أدهم رحمه الله: إفراد الحق في النية، لا رياء ولا سمعة ولا طلب الجاه والمنصب ولا طلب رضا الناس ولا مخافة من سخط الناس. القيام على الحق والاستقامة على الصراط المستقيم من غير مخافة لومة لائم، هذا هو الإخلاص. ومن باب الإخلاص محاسبة النفس. الإنسان يحاسب نفسه قبل أن يحاسب، فالمعلم يحاسب له كل الحساب، ويؤدي كل الواجبات، ويقوم بكل الفرائض، ويؤدي كل المسؤوليات التي ألقيت عليه من قبل الإدارة ومن قبل المؤسسة ومنهج التعليم.
فهذا يعني في الإخلاص أن يكون المعلم والمدرس يقوم بكل واجبات الصف، واجبات التعليم، واجبات المطالعة، واجبات التدريس الصحيح النافع، والمهارة في المقرر الدراسي. ومع الإخلاص يجب أن يكون المعلم حسن السيرة والسلوك، لأن سيرته تقلد، تتبع، تقتدى وتحتذى. فالمعلم إذا كان ماهرا في الكلام، ماهرا في الفن والعلم، لكن سيرته غير صالحة، سيئة، فإنه لا يكون نافعا في سلوك الطالب، في مزاج الطالب، في ذهن الطالب، في عقل الطالب، في صلاح الطالب. فإن الطالب الذي تعلم عنده لا يكون متأثرا بشخصيته التي تؤثر على مستقبله. والسلوك الحسن، التعامل القويم مع الطلاب، هذا أيضا مما يأتي تحت الإخلاص والسيرة الحسنة. ثم المعلم يجب أن يكون النموذج الأمثل للطلاب، فإن الطلاب ينظرون إلى المعلم كأكبر وأعظم أسوة لهم وشخصية عظيمة لهم. فالمعلم يجب أن يكون نموذجا مثاليا للطلاب في سلوكه، في تعامله، في أخلاقه، في ميوله وأفكاره، في معتقداته، في عباداته، في حله وترحاله، في قيامه وقعوده، في مشيه وفي حركاته وسكناته، في كل أمر وفي كل شيء الطلاب ينظرون إليه. فإذا كان هو نموذجا مثاليا من كل المناحي ومن كل النواحي ومن كل الجهات، فهو معلم ناجح رشيد مؤثر. وكذلك مما أرى مهما للمدرس أن يكون متواضعا، ويكون فيه التواضع واللين والرفق وصدق الكلام والقول، هذا أيضا مهم جدا. التواضع يرفع الإنسان، والكبر يحط من شأن الإنسان. فإذا كان المعلم متواضعا مع وفرة علمه وضخامة معرفته ومعلوماته، فإنه يكون عظيما في أنظر الطلاب، ويكون جليلا في أعين كل الناس. فهذا من أهم الواجبات للمعلم أن يكون متواضعا ولا يكون متكبرا على علمه. ثم على المعلم أن يكون صبورا، يصبر على مخالفات الطلاب، ويكون عنده حكمة في المعالجة معها. العجول والغضوب من المعلم لا يكون ناجحا، ولا يكون مفيدا ونافعا للمؤسسة التعليمية، فيصبر على بعض المخالفات من الطلاب. وأنا لا أعني بذلك أن لا يزجر أو لا يؤنب الطلاب على مخالفاتهم وعلى عصيانهم، ولكني أقصد بهذا أن يكون عنده تحمل، وأن يكون عنده حلم، وأن يكون عنده صبر، ولا يتعامل مع الطلاب معاملة السريع العجول الغضبان، ولكنه يتعامل معهم معاملة الحكيم الرشيد السديد الرأي. ثم أنا آتي إلى الجهة الثانية والناحية الثانية من الصفات والمؤهلات للمعلم الناجح: الاختصاص بفن التدريس. أنا لا أعني بهذا الكلام الاختصاص بفن من الفنون العلمية، ولكني أقصد بهذا التعبير المهارة في التدريس، الصلاحية اللائقة والكفاءة القادرة على تثقيف الطلاب الناجح. ويأتي تحت هذا العنوان التكيف.
هل تدرون ما التكيف؟ التكيف هو أن المدرس يتكيف مع احتياجات الطلاب ويتواصل معهم، وهو لا يكون في منزلة لا ملائمة ولا موافقة لمستوى الطلاب فيها، بل ينزل على مستوى الطلاب ويجلس مع الطلاب، ويكون له مع الطلاب موافقة في المنحى والمستوى في المعاملة معهم. هذا مهم جدا أيها الإخوة، أيها المعلمون. إذا أنت مدرس وأنت معلم، فعليك أن تتكيف مع بيئة الطلاب، وأن تتكيف مع مستوى الطلاب، وأن تتكيف مع احتياجات الطلاب، وتتواصل معهم مواصلة مباشرة. الثاني الحياد، وأقصد بهذه الصفة الحياد التام أن لا يكون المدرس مائلا إلى جانب دون جانب أو إلى بعض الطلاب دون بعض الطلاب. وكذلك أنا أقصد بهذه الصفة ألا يفرض المعلم على الطلاب آراءه السياسية أو مواقفه الاجتهادية، بل يعرض عليهم أفكاره ويعطي ويمنح لهم كل الحرية للنقاش والحوار حول هذه الأفكار. وإنه يحترم آراء الطلاب أيضا ويوقرها وينميها ويكبرها ويعظمها ويصححها ويصلحها ويهذبها أيضا. هذا أيضا واجب من واجبات المعلم. وكذلك من أهم الجوانب لنجاح التعليم أن يكون المعلم فيه روح المداعبة والمرح، لكن بدون مبالغة. يجب فيه اعتدال واتزان. المدرس أو المعلم الوقور عظيم، ولكن يجب أن يكون معه لمسة من المداعبة والمرح مع الطلاب، لأن هذا يقرب المعلم إلى الطلاب ويفتح صدر الطلاب أمام المعلم حتى يعرضوا عليه كل ما يريدون ويتفكرون. فيجب لنجاح التعليم أن يكون المدرس فيه نوع مناسب معتدل متزن من المرح والمداعبة مع الطلاب والملاطفة معهم في الكلام. وكذلك من المؤهلات الضرورية أو الصفات العظيمة للمدرس أن يكون فيه صفة المدح والثناء على الطلاب، وهو يثني على الطلاب على ما يستحقون من المدح والثناء، لكن لا يبالغ ولا يميل إلى بعض الطلاب دون بعض الطلاب في هذا الأمر. وأنا أبين هنا أن بعض الطلاب في الصفوف قد يكونون فائقين متميزين، فلا ينبغي للمعلم أن يدلي كل اهتمامه إلى هؤلاء الطلاب ويثني عليهم ويمدحهم ويغض الطرف عن الطلاب الآخرين الذين ليست فيهم مهارة في العلم أو تميز وتفوق. فبالاتزان وبمستوى الطلاب يمدح ويثني عليهم على ما يستحقون. وكذلك من الصفات الناجحة للمعلم أن يكون في منهجه التعليمي التجديد وتنويع مثيرات النشاط والبعد عن الروتين. إنه يأتي بالجدة ويبعد عن الروتينيات، وإنه يعرض أمام الطلاب المثيرات المتنوعة المشوقات المتعددة، لا يكون فقط عاكفا على نوع من أنواع المثيرات، بل يكون آخذا
بالجهات المختلفة وبالأطراف المتعددة للمثيرات، مثيرات النشاط. مثلا ربما يأتي بطرائف الكلام، وربما يأتي ببعض الألعاب للطلاب، وربما يأتي بمجلس النقاش والحوار بين الطلاب حول الموضوع، حول المادة المقررة، وربما يأتي بأسلوب إلقاء الدرس من قبل الطلاب. فإن هذه كلها من أنواع المثيرات لنشاط الطلاب. وأما ما يتعلق بناحية استعداد المادة الدراسية للمعلم، فأنا أعرض بعض الأشياء في هذا المجال أيضا. إن المعلم يجب أن يكون فيه التحضير المسبق، أن يكون من قبله التحضير المسبق. إذا أتى إلى الدرس يجب أن يكون عنده التحضير السابق لهذا الدرس، المطالعة والقدرة والسيطرة على الموضوع، قوة العرض والتأهل بإلقاء الموضوع بكامله بإحاطة كل جوانبه. هذا لا يكون إلا إذا كانت له مطالعة سابقة وتحضير سابق، يحضر الموضوع قبل أن يعرض أمام الطلاب. وكذلك التهيئة الذهنية، أن يكون بذهنه مهيئا لعرض الدرس، لا يكون فكره مشتتا، ولا يكون همه مبعثرا، ولا يكون قلبه مفرقا، بل يكون حاضر البال، ويكون بكل فكر حاضر وذهن ثاقب وقريحة وقادة يعرض الدرس أمام الطلاب. وكذلك مما يتعلق بجانب الإعداد للتدريس أو لمادة التدريس، أن يكون المدرس حاويا على الموضوع، ماهرا في الفن الذي يعرضه. وكذلك في هذا الأمر إنه يأتي في ذهنه الأسئلة من الدرس، الأسئلة التي يمكن السؤال عنها من قبل الطلاب، إنه يحلها قبل أن يعرض الدرس أمام الطلاب. فهذه بعض الجوانب التي أنا وجدتها مهمة لمجال التدريس وللمعلمين. فإذا قام المعلم بهذه الأمور وأدى هذه الواجبات وتحلى بهذه المؤهلات والصفات، فإنه يكون معلما ناجحا مؤثرا نافعا. جعلني الله وإياكم من المعلمين الناجحين. إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.